شحاتقرآن.com أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال لعلهم يتذكرون. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها
تحيتهم فيها سلام تحيتهم فيها سلام وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت ألم تر كيف ضرب الله كشجرة طيبة أصلها ثابت أصلها ثابت أصلها ثابت فرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة
كشجرة طيبة أصلها ثابت أصلها ثابت أصلها ثابت وفرعها في السماء أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت يثبت الله الذين آمنوا بالقول في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار
بئس القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى يقيم الصلاة ويؤتي
يقيموا الصلاة وينفقوا وأنزل من السماء ماء
لكم الفلك لتجري في البحر بأمري وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموك وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما عليها يعني.
وسخر لكم الليل والنهار ربنا
ربنا ليقيموا الصلاة ربنا ليقيموا الصلاة ربنا ليقيم الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا وفر لي ولوالدي
ربنا اغفر لي ولوالدي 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 ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله شحات قرآن.com.